है देवबंद से, हाँ प्यार है देवबंद से, हाँ पालिहाना प्यार है। ونظن أن تخرج معنا طائفة من الإخوان ليجددوا إيمانهم ويزكوا أنفسهم ويحثوا الناس على الخير ليكون أجرا وذكرى في التاريخ. فأيها الإخوان تعالوا ونلقى أيها الأخوان فوض مسؤولياتنا. أيها الأخ نور محمد أنت أمير الجماعة، والأخ رضوان أنت دليل الجماعة، والأخ لقمان أنت المتكلم. على الأمين أن يدعو الله قبل الخروج ويراقب الجماعة، ومسؤولية الدليل أن ينادي الأخ المسلم بأحسن اسمه ويطلب منه أن يصغي بدعة وعن إلى متكلم. والذي يجب على المتكلم أن يصبر في دعوته إلى الله تبارك وتعالى عن الحكمة والموعظة الحسنة، ويطلب منه أن يتجه معه إلى المسجد. أيها الإخوان فهمتم مسؤولياتكم؟ أيها الأخ محمد ادعو الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر كله، ولك الثناء كله، ولك المجد كله، وإليك يرجع الأمر كله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم تقبل خروجنا هذا، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. لم أراكم منذ فترة طويلة. كنت في نزهة الله مع حبيبتي. إخوانك قد تفقهت وتنزهت كثيرا. نعم، كانت هي أحسن لحظة وسعادة في حياتي. يا أخي دعوا نبادل شغلنا. ماذا تقول؟ السلام عليكم ورحمة الله. شكر الله شكر الله شكر الله شكر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوان، نحن عباد الله أتينا من بيت الله ندعوكم إلى الله، ندعوكم إلى المساجد، ونحن إنما نأخذ بأيديكم إلى الخير والفلاح وإلى الفوز والنجاح في الدنيا والآخرة. أيها الإخوان، اتقوا بأخينا هذا، فهو يود أن يتحدث معكم عن بعض مبادئ الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ما أسمعكم؟ اسمي محمد شيطان. محمد مرشد. ما شاء الله، ما أحسن أسماءكم. إخواني في الله، لقد من الله علينا أن فطرنا بالإيمان، وشرفنا أن جعلنا في أمة محمد خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم، الذي تجشم هو وأصحابه الكرام أصناف الأذى وألوان المكارم في الدين حتى وصل الدين إلينا، فعلينا أن نتقيد بأحكامه ونتبنى توجيهاته ونرغب بها الآخرين. هل أنتم مستعدون؟ الآن قد انتظم عقد مجلس ديني، فأرى من المناسب أن تحضروه قليلا. أنا أعرف بعد المغرب إن شاء الله. عليك فقط 5 دقائق. عمل كثير، الله يحبه. ابني مريض. توكل على الله. الله يكبر. 5 دقائق فقط 5 دقائق. أيها الأخ، اذهبوا بهؤلاء الإخوان إلى المسجد ونرحب بها الآخرين.
الأخ عبد. من أنتم؟ نحن أصحاب الدعوة والتبليغ. أنتم أيها الأصحاب الذين تسمون أنفسكم بأهل الدعوة والتبليغ، محلكم الذين تقيمون في المساجد وتقومون وتفسرون وتحركون حرمات المساجد ولا تبالون بمكانتها المقدسة. ألا تخافون بطش الله الجبار ولا تخشون مقام ربكم يوم الحساب؟ ما هذه الأصوات والغوغاء في المساجد؟ يا أصحاب الدعوة والتبليغ، أنتم الذين تخرجون في المساجد وتتركون أولادكم وأهلكم دون سبب يأوون إليه وتقصرون في حقوقهم، وبالتالي يروحون عيادة الكافرين ويزيدون الجريم وأنتم لا تفعلون. ماذا يتنازعون؟ إنك لن تنصر الحقيقة إلى ساعة. لماذا يتنازعون فيما بينكم؟ هل أنت تعرفون؟ دائما يتنازعون. نعم. تفسحوا بالمجالس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ طيب بفضل الله سبحانه وتعالى. ما شاء الله. أيها الأخ، هل تستطيع أن تخبرني من هؤلاء الناس ولماذا يتخاصمون ويتنازعون؟ نعم، هم من رجال الدعوة والتبليغ كما يقولون، ويسمون أنفسهم بالأعباء، ولا يهمهم إلا بقاء الناس وتكميلهم كلمة التوحيد وشرحها بحسب مقتضيات المسلم، ولا يعتمدون بأقوالهم إلا على قول السلف، وليسوا بشيء من المدة. طيب أيها الأخ، هل تستطيع أن تخبرني من هؤلاء الناس؟ كيف؟ لماذا؟ فماذا رأيت فيه؟ سمعت أنهم لا يحضرون حد أهل السنة والجماعة في العقائد، ولا يهتمون باكتساب العلوم الشرعية، فيتغرقون في الأخطاء خلال إلقاء الخطب والمواعظ. كيف يعيشون مع نسائهم وأولادهم؟ هم يفرطون في حقوق أزواجهم ويجعلون النظام الذي يتخذونه للخروج متعبدا به، لا يخلفون عنه قيل شبه، وإذا دخل على أسرته خروج صعب، ويستدلون في الآيات القرآنية التي لا تمس دعواهم القديم. طيب أيها الأخ، فماذا ترى أيها الأخ عن هذه الجماعة التبليغ؟ سمعنا أن لديهم نظام داعي يحسبون أن الخروج للدعوة ل3 أيام أو 10 أفضل بالنسبة إلى كثير من العبادات كالجهاد وطلب العلم، مع أن لها مزايا خاصة لا تتشابه أي عمل في بعض الأحوال. أيها المشاركون الكرام، اطلعنا على آراء وأفكار مختلفة عن حركة الدعوة والإرشاد. نحن ننتظر الكرام، اطلعنا على آراء وأفكار مختلفة عن حركة الدعوة والإرشاد. نحن ننتظر ونرى أي خطوة تتخذها الحكومة موجزا إلى اللقاء. السلام عليكم. حضرت السلطات الدينية السعودية الموظفين من جماعة الأحرار للتبليغ والدعوة، وقال المفتي العام السعودي عبد العزيز بن عبد الله آل الشيخ في بيان الجمعة إن جماعة الدعوة والتبليغ هم أناس سلكوا مسلك التصوف في كثير من أحوالهم ويهتمون بالأذكار، وتابع أن هذه الجماعة توشك أن تكون مرجعيتها وثنية وشديدا على حرمة المشاركة معهم حتى يلتزموا بالكتاب والسنة. وأضاف إلى الشيخ أن أفراد هذه الجماعة مزدون متطوعون على أنفسهم لا يسلكهم إلا من كان على تلك الطريقة يتبع فكرة الخلود إلى الأرض والسلوكيات التصرفية ليست لها صلة بالعلم النافع، كما طالب مدير الشؤون الإسلامية عبد اللطيف عبد العزيز آل الشيخ خطباء الأساتذة بتخصيص خطبة الجمعة تحذير الجماعة التبليغ والدعوة وبيان ضلالها وانفرادها وخطرها. انتهى المدرس في أمان الله. البث مباشر بعد الفصل لصلاة الجمعة.
أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن العلماء بينوا حال هذه الجماعة وأفتوا فيها. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وقد كانت هذه البلاد على جماعة واحدة حتى جاءت جماعة وافدة تريد أن تفرق جماعة المسلمين وتضعف كلمتهم. وإن من هذه الجماعات الوافدة الجماعة المعروفة بجماعة التبليغ، ويسمون أيضا بالأحباب. وأصل هذه الجماعة من الهند، فمؤسسها هو محمد إياس الكندي، ثم صار له أتباع بعد ذلك في بلدان العالم ومنها هذه البلاد. ومن طريقتهم أنهم يدعون إلى الله بغير علم، وهذا مخالف لحق الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. ومن المخالفات أنهم يحددون أياما للدعوة على كل واحد منهم أن يقوم بها، وهي 3 أيام كل شهر، و4 يوم كل سنة، و4 أشهر مرة في العمر. ويخرجون في هذه الأيام والشهور ويتركون أهلهم مع حاجة أهلهم إليه، وهذا أمر محرم لأن فيه تضييعا لما أوجبه الله من رعاية الأهل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعود. وهذه الجماعة هي من محاضر الإرهاب، حيث إنها جماعة لا تهتم بالعلم الشرعي وتعبد الله على جهل، فأصبح أتباعها فريسة سهلة للالتحاق بجماعة التكفير. ولهذا فإن بعض من قادة الجماعات الإرهابية والموقوفين في قضايا الإرهاب كان تبليغيا قبل ذلك. هدى الله جميع المسلمين للحق ووفقنا للعمل به. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن العلماء قد بينوا حال هذه الجماعة وأفتوا فيها، ومن ذلك سؤال موجه للجنة الدائمة للإفتاء برئاسة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله، ذكر فيه السائل بعض أعمال جماعة التبليغ، فأجاب فيه اللجنة الدائمة بما يلي: ما ذكرته من أعمال الجماعة كله بدعة، فلا تجوز مشاركتهم حتى يلتزموا بالكتاب والسنة ويتركوا البدع. وقال الشيخ صالح الفوزان: بلادنا ولله الحمد جماعة واحدة، كل أفرادها وكل حاضرتها وكل باليتها تسير على منهج الكتاب والسنة، يوالي بعضهم بعضا ويحب بعضهم بعضا. أما هذه الجماعة الوافدة فيجب أن لا نتقبلها، لأنها تزيد أن تنحرف بنا أو تفرقنا. اللهم اهدنا وأبلغنا وجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
المناهج الهندية فرضت المملكة العربية السعودية الحظر الصارم على حركة الدعوة والتبليغ، ووصفها بأنها مصدر للإرهاب إلى جانب أنها ناقوس خطر للاجتماع. ولا تنسى أن هذه الجماعة هي التي تسببت في العام الماضي في انتشار جائحة فيروس كورونا في أرجائها. وتدعو الإشارة إلى أن الخطباء في المملكة ألقوا الخطب أمس على المنابر تحت مرسوم ملكي، وحذروا فيها من جماعة الدعوة والتبليغ، حيث يعتقد أهلها أنها تضل الناس وتتوصل إلى الخروج وتطيع الإرهاب، مما أثر مراجع المسلمين في العالم كله. وانبرى الدفاع عنها العلماء والزعماء وأدلوا بالتصريحات نددوا فيها بهذه الخطوة، كما أصدرت الجامعة الإسلامية دار العلوم ديوبند بيانا أشارت فيه على المملكة بإعادة النظر فيها. وللمزيد من العلم بموقف دار العلوم ديوبند وعلمائها واصلوا المشاهدة ودعنا نتصل بمواصلنا. نعم، إن شاء الله سأجري مقابلة زعماء الجامعة، وإن شاء الله سأفيد المشاهدين الكرام. فيا المشاهدين الكرام، كما أنكم بعلم لما تبادلوا الأنباء حول المملكة السعودية منذ ما أصدرت حول جماعة الدعوة وتبليغ قرارا جرى قلوب المسلمين وأقنعهم، وشهد ذلك سلسلة من الدفاع للزعماء المسلمين من مختلف أنحاء العالم ذلك القرار، ولم تفز الجامعة الدعوة باعتبار أكبر المدارس يمكنها آلتها النظر عن التعبير ما كان صحيحا لديها والذهب الذي يتصف به ولي المملكة السعودية. ولما حدث الخبر المشهور عنه بعضني بموقف جامعة دار ديوبند، فللمزيد لا زال متصلين بنا لكي تسمعوا آراء مسؤول الجامعة مباشرة. الشيخ، إن المملكة العربية السعودية اتخذت خطوة غير مسبوقة حول حركة الدعوة والتبليغ، فما رأيك في ذلك القرار وماذا تقول؟ القرار الذي اتخذته المملكة العربية السعودية ضد حركة الدعوة والتبليغ مبلغ للغاية بالمسلمين قاطبة. لا يهمنا الموقف الذي تتبناه المملكة تجاه الحركة، ولكن الاتهامات التي رمت بها وزارة الشؤون الإسلامية التابعة للمملكة تجاه الحركة جماعة الدعوة والتبليغ مزعجة لأعضاء الجماعة وصائر المسلمين والعاملين في حق التربية والدعوة على السمع. جزاك الله الشيخ لهذا التوضيح والإفادة لمشاهدينا الكرام. والآن نلتفت إلى شيخنا آخر للمزيد من العلم. شيخ، إن المملكة العربية السعودية اتخذت قرارا واتهمت الجماعة الدعوة والتبليغ بالإرهاب والتوصل إلى القبور، فهل توافق عليها أن تعالجها؟ وهل هذه الجماعة تنتمي إلى منظمة عالمية أم تقوم بنشاطها إلى خالص وجه الله؟ هذه جماعة ربانية، هذه الجماعة المؤمنة، هذه الجماعة الصالحة المتوكلة على الله، تدعو إلى الله ولا تدعو إلى سلطان ولا إلى وزير ولا إلى ملك ولا إلى الدنيا، وإنما تدعو إلى الله، تدعو إلى الجنة، تدعو إلى الثبات، تدعو إلى الرشاد. فاعلم أيها الدكتور عبد العزيز أن نسبك إلى آل شيخ مشوه، وأن عملك مشوه وقولك مردود، وقد قلنا لجميع الأئمة والخطباء في مساجد شبه القارة الهندية يخطبون ضد العرب، يخطبون ضد جميع المملكة السعودية المجرمة، يخطبون ضد جميع الإجراءات الإجرامية التي ارتكبها هذه الحكومة النجسة المسكومة الساقطة إن شاء الله تعالى. وأنت ألزمت الموظفين الذين يأخذون الرواتب وألزمتهم بأن يقوموا في خطبهم هذا وهذا، هم مقدرون هم ملزمون بإلزام الحكومة الجبارة الطاغية، فنعلنها إلى الملأ ونعلنها إلى الدنيا كلها، ولتكن مع أولئك الذين مسيرهم مسير سوء
وعاقبة السوء، والذين لا يستطيعون أن يبقوا في هذه الحالة الإجرامية. جزاك الله الشيخ بهذه الرسالة لمشاهدينا الكرام وثنى على الحركة. والآن ننتقل إلى الشيخ ثالث المزيد من العلم. الشيخ، إن المملكة العربية السعودية أصدرت قرارا مستغربا غير مسبوق، فماذا تقول في الحركة وبأي صلة تمت إلى الجامعة ومن هو مؤسسها؟ وقد شهد العالم في الأيام الأخيرة أن هناك صراع بين حركة الدعوة والتبليغ والجامعة، فماذا تقول في ذلك؟ أيها المراسل، كيف أستخدم هنا؟ إني مريض جدا. على كل حال، نندد بخطوات المملكة السعودية العربية ضد الجماعة، فإن مؤسسها الشيخ محمد إلياس كان من تلامذة الشيخ الهند محمود حسن الجوهري، ولم تزل نشاطات كبار الجماعة المثمرة المخلصة تجدي الأمة نفعا كبيرا بالدين والعمل، وهي مستمرة في تحقيق أهدافها رغم الخلافات الجزئية، وأصبح نطاق عملها متسعا في سائر أنحاء العالم، فاتهام فكرها ومن ينتمي إليها بالبدعة والإشراك والإرهاب لا يمت إلى الحقيقة بشيء ولا صلة له بالواقع. ونحن نعبر عن طلب بالغ إزاء قرار المملكة، ونطالب المملكة بأن تراجع خطوتها وتتجنب مثل هذه الحملة ضد الجماعة. شكرا جزيلا الشيخ لتسليط الضوء على ما هو الحقيقة، وإن شاء الله سنراجع إليك وقت ما حدث لواقع في هذه السلسلة. وأيها المشاهدين الكرام، لا تزالوا متصلا بنا وإن شاء الله سنتصل بكم في موجز آخر، ولا تزالوا متصلين. جزاك الله خيرا. مشاهدينا الكرام، قد أدخل القرار بفرض الحظر على حركة الدعوة في حيز التنفيذ في المملكة، مما قد أثار ضجة كبيرة في الأوساط الدينية خاصة في الهند، لأنها منبع حركة الدعوة والتبليغ، وتصريحات العلماء تنص على أنهم غير راضين فيه. شكرا لكم لمشاهدتكم، إلى اللقاء.